حتى إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت ولكن قل علي رقيب فلا تحسبن الله يغفل ساعة ولا أن ما تخفي عليه يغيب قد أفلح من تزكى نمني طاهر وملكاوه أيها المؤمنون عباد الله يا قبروت ربي إن في هذه الحياة جروا الدنيا خنا خيستي كد ونكد چنكي غرغراتي في تاتي الدادا خنسقن نموت جرا خن هدتك نفسي خيتي وجه خن شارج نفسي لا يو خيري تاتي سرا غرمت يو شري تاتي سرا غرت تعب غرغراتي في ركو الدادا خنسقن نموت جرا خلق الإنسان في كبد المنا ما رب ركو خيست ركو خلق المنا ما رب راها الدنيا خيست راها خيست ديمي راها كالقو في خلق الدنيا غراغر ما جنتا قبد من جنكيتي من قدات من مكرات من يادات من هرارات من غمچون كيستي انجر تنافر دبر حقيقاسي ور بخنسون يادو غدا والنيسان غرتن نفسي في أكان قلقل ليسورة لبو في أكان طاهرورة لبون المنامامن ومچنكي خنخيس التراها بربات والرب نساء سنيجتشن خلقن أكرر أرغت بربات والرب نسي خلق افدغت والرب من دنيا خنرتن كتبن إراركتشو بربات نعم إن الدنيا حلوة خضرة لغار من دنيا خن يولالا نبريد يونياتن اللي نمويت يوجراتن اللي جرون ما خيستي شاشان مقبد ولكن عاقبته بودسا حدار بودسا موتيرا بودسا سكرات بودسا هجو تكان الراغلورا أفريكا فناتين ديستيديمورا ولكنها من نخن مناتق بقبدومت من أبدي وهي خرب ست قري أبدت سومت حيان نسيار كنجرات بوباتك بوباتت يافودن ديس بولتك رفتت يافودن ديس إن العمر عباد الله أمة خينيا حيان عمري سيار كنجرو يادو قدا خنسيتو يروهن دا قوبي برباچس قوبينا تربيف غرسا ديموف قوبو يتمرتي سار من دنيا خني في حيانيتي أركا قبض ريموتي نفسيتي تنديمون قبو لب لأمارة بالسوء يروهن دا نفسين شيطانا وجه والاتهدار إبليس درب من وجه والاتمام مله تأمر بالفحشاء بدي غرغرات سيامت والمنكر والرب نور كهجج تسياجج وتأمرك بالفاحشة وأن من فين وأن المنا ما قداف وكهجج تسياجج في الدنيا وفي النفس وأن في فويسي فنتان السياجج تبودي سيوركس وان هوري خيت انتان السياجج تقبين خيت الرتركوتو وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي
نما رب رحمة قرف قفان نجابة نما رب فرين قفان نفسي ساهو قنودن ده نما رب قرقار قفات لبو ساتنا أدب جيوفو دنده لذلك قسم الله عز وجل تناف ربي خهت قرآن خيست خخو ولي جنين خخو وان توت خلتك قوتم خخت آيات تربة والاتلاب رب سبحانه وتعالى في 7 آيات آيات ترب والاتلاب رب وان كرتكم خخت كوني خنا خيست دبين المنمارة كانوا الفات تنفسي في طاهر والنكان جبات جرو قد فايسيناتو بلانا مخايا تناف ربي قبرتشي ساخن أكوان جبدو تهو سيبيخ أكوان سودو دوبتي هركسو تهو يسيبيكتو أكوان شنشلة نفسي هركابي ربي ركتشو دندو كهبتو ربي خخو قرآن خيستي ترسي هندرة وانتوني أكا نفسين دبي جبدو رجير ركا ختنجرو والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها رب كوني قوتم كهت وما أردي تنر خنجرو سمير خنجرو عالم جلا قباهم دنكهت نفس المنماتنا كيس من كويت الرقيسوف ملكاين نفسه غندبي جبدو تهوف ربي كان سنكهت أكا هيرا قچلو ربي الرابو يسين فرت أكا طاهر غرت أكا بشاواهيتين لقتين جابات أكا واهي ربيتين ببات أكا قدافا بني آدم خين أكا سمي لفخيسة النار أكا دجي سمين بليسن رب نفسي المنما وما كوني تكبوتو لب المنمات انقخت ربنا كيس مالتات أدو إفاه تنيرو ضحات انقخنج رب سبحان الله لب النما يوكا أدو إفاه سنت قبر الشاف دين ربي تفتملي بلا قبد والقمر إذا تلاها يوكا جاها الكم كلا فريت افتوى اگر سفتملي لبون دكنا سنت ربي هلكني قيان أدو في جيان سمي بلو جارتنان دجي بلو المنماتف عفتنان ميرا مري دجي تنرب اللسخنان كوني قوتنا رب سبحانه وتعالى خخته وسب اللي سوفيته سكدتشي سب اللفت وسرك سوفيته سكن دكنا هلكن ساسديتي سقوت جيرين سد دكنا يسد تناف رب سبحانه وتعالى يادو قدو أكتات قبر الشكابي أكشن شلات التنقو أكواهي ربي تنسي ووفو أكاكتل فم ربي تنسي بلجو قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها رقدت نمني أبين يسا قد نفسي هركسا جرتو طاهريك أبو دنده ملكاوي بورا ملكي قبته ونهن دي سف خرا ربي تيسا قيسوف لافتو رجا رب سبحان الله نعم إن النفس إذا طغت نفس قاف قفته والكاتي خفته جبته وإذا هونت قاف ربدي ركت قاكتب ولا سنتي
بكت سجلا هفت قبض هي معلقة بإبليس رب خاطراسي لا شيطان وجت والاتهلاق قره إن الجنة محجوبة جنة وانسين فين مرفميجرة والنفسيان فين دل وجل جنني دلين جنة واللبون فين مرفميجرة أزامني واللبون فيتهم مرفميجرة سرر ديمانا نفسي جلد امتهلاكمون أي نفسي سكن تسن رب قرآن خيست يروهن ده حدود سيخايت فلا تعتدوها هندبرنا سررسا هندبرنا بكم اسمرا سنجا أكنا مغمنا رابته مغريس فولدر اللالوت والنتي فولدر قلت مغريس أفن فراش بريدا سيريغاري كيس جرا وان نفسين فيتو هندي قبيدا بكسن يقواتي فولدر چلالت هوتت ديمو فيت خاتي رابطي قطاو في فاتا إفاني ستندوف نير رفتي الربان قبض فولدر خيمة غريسة بريدا جرا دچي غبار فكاتو افتا بريدا جرا واني افني جل جرسون قوتونهم قفتو هليات هلياسن كيسا يبد بلبلو جرا غباسي مغريسا قوتونا واني نياتني لغنتن حرامون دي قبينا غاف من دنيا رابطي اچلالتو اكام بريد دي وطالتي بوفنيات هناس لنسي بنانا مين لنسي الرجرة نفس اللين ديم سنجت بكسن الرموتان بيلا تقود دابت قصديران كسيغر سيسو فلا تعتدوا هلا تنندبرين كسنجو ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه قافاس تركان فتح اللي يبوت هل يا جلي يبدا وان فراش سفكات هن فراشامت فلا تعتدوها تنديمن يوتديم تغيسبو تاجا ربي قرانا نفسي وانيات ننقرتو وان بريدو نقرتو وفتاو فتاجرة واتكنتات لوننتهن تركان فد اتديمي أرقبنو نياتدو داو فتيقم مدى بشنناف ديم سنجتي أتخاتي تركان في جرقبت قاف تركان في اقلتي سرر ديما قصدين سيقر سيسو سن تركان فت فإنك إلى الهاوية يا أفت ديم تيفي يا نياتا رقاتي باتيفي يا مقري سريف ملتو وانتكن جرت هل يا جهنم كيس خطة وهكذا النفس أمارة بالسوء لبو دلقان سيتنا نفسي دلقان سيكنا وان سيته التمري ربي سنجني ربي سبحانه وتعالى كتاب دبر خيست تيفي كوني قوتو وان ربين الرتخهت أدب الدوانم تجنا يا قبر الشخي يا قبر التي ربي أدب الدوان سهر كجرسن قنمو من شدو طاهردو والرب فيتون هجد بك ربين فين دابين جاجتشول يقول الرسول صلى الله عليه وسلم كل الناس يغدو نمني هندنو قاف برين دفتي قنمني بري صفت نمني شفتني بري صفت واخا ميلان ديم واخا خبيك ابو خبين ديم واخا مخيناك ابو مخينا حقتي بوبو واخا فيار بين نمني قبيك عباس نمني شفتي بريسا رب فدتنا النبا فبايع نفسه فمعتقها او موبقها قبا قيس نمني قنمو لبوتنا تكمو خنقبا هقو قيس نفسي ساتنا
فباعون غرغري قالوا تجرى غرغري ثقلا نفسين ايقا قبارة نما بتمت إما جنة التغرغرة وإما جهنم التغرغرة نمني أكا غنم بهت قلقلنقلو تكا بوجو هدو أرقدي قلا تكا بوجو مناقب تيدي سبرة ترتي قباسي غرغري قلا تناف الرهدون كن يقويا قويا نمل ججيرمنا أمل لخين خخلير رخاء الرايو بد دنيان تين تخلير رتاء الرايو بد قمتشون تين تخلير رتاء الرايو تكات ميشا مناقبا قبهني قباسني قرقروا الرجرة خانا هند نفسين نمغورا نمن لوغم نفسي ساتي دوي أدو بريت الرا چارجي قرات بوبه قالوا الرا وهي أرقت إما في منافع الدنيا تكابوا الدنيا فايدة الدنيا تنقله تكا فايدة آخرات تنقله الردع وكنا لقيه جتشاقله تكا الروانا كنا ربنا ملكيس جتشاقله برسنتي سقلتم سديتما تنافقنا ملبون فنيا تشابات قرقر في التيارات قلت قافقنا ما فت إفنيا تشابات قافق القراء آران قلت بركم تاتي يتيادوت سر جرات نعم هذا الدين القيم ومن تندريران كن سنت سير ربيت ايقو خيت سير ربيت توهجو خيت سير ربيت رب سبحانه وتعالى عبادات خلق افسن يرو سرا شلقا سرا قبلات هلكني قويت قباس قلچا ديم تناف ججيرمني قيستو جيا مجر خن الراجل قمنه ججيرمني نفس الرتنمني اگر سيسا ديم مرتيسا إما إلى الطغيان وإما إلى الهوان نعوذ بالله أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه ومن اهتدى بهديه وسنته إلى يوم الدين أما بعد أيها المسلمون اتقوا الله تعالى وبلين كين ربها صدان هاني نباس خط قبن خط رران سنكين تين يقدون صدا ربيت قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد ولتنظر نفس ما قدمت لغد ما يوقتك نفسيتنا هاقافنو أما تميك جراتشو جرتي هنگما مال ترفيسيتي مال الرانسيجيسي مال أرغتي مال تبدي حياة روتيني وفاجر جرينيا روتيني خن ججير من قمن جرينيا قلمة كايو ملت إفخيسان قمن جرينيا بكما جرتو سن أكنما مفان تفرتي چمد بسوت جرينيا كسيتات الدنيا ندم تبيخا الدنيا بچل بشاني الرجرت خاص بشان الرارغني بچل خيست يفسن الرجرت الدنيا سفس الرجرت حياني قافات للتوفي قافات يمجرت تقومتي جمان جمت ينقم كسف سلالا جرتا
amanni amataan hanga saffisu argaa jirta guyyaan hangam takkatti akka barihee dhihu argaa jirta barakaan sa'a keessaa fuudhamuun waa hunda keessaa bahee barakaan dhabamu argaa jirra gaafa duratti lubbuun namaa baraka qabdi namni dhalaturra hedduun saa caaqila aqlii isa fayyaddu tan nama fayyaddu qaba dhaloonni ammaa aqlii isalleen fayyanne gowwummaa aqlii fakkaattee tan aakhiraa isatti duuchitu keessa jira hayyoota dabre gaafadha dachiin rabbiitun hayaata ni mi'aawa hayaanni ni mi'aawa ture jiruun ni mi'aawa ture obboleessi obboleessatti mi'aawa caayaa obboleessi hin jirre taa'uun ni bushaawa ture arra bakka namalee namni hin nyaatin namalee namni hin jiraatin jechuurra jira dhaloonni ammaa kun caayaan dabre sun gaafa namni walitti mi'aawee wal maxxanfate gaafa rahimni rahimaan bareenna jedhee wal barbaade gaafa saahibni caayaa saahiba isaatti haragalfate gaafa dhabaan miskiinaa imimmaan buuse rahmataan dachiin rabbii rahmata magarsiti dachiin rabbii riskiitti kennanii miitan jirre lama garsiti yokkanuma deemtee'uu caakkaa keessaa bosona keessaa nyaate hedduu nyaattee galta tan namni hin facaasin tan namni hin biqilchin tan namni itti hin laffa'inii guutuudha arra tan namni itti laffee tan namni dafkatti buufatellee dachiin ol hin magarsitu magarsinaan illee qilleensi dhufee goggoysa aduun barakaa qabdi ifni aduu ifa kownii kanatti jibbannaaf raabsamu kan osoon ta'in ifa quuta qabu kan dachii tanaafi mayra dachii kana barakaa godhu hawaasni keenya ummanni keenya waan kanan argu gariin akka waan ifii tolfatuutti humna isaarratti hirkate gariin akka ana malee jeetti nama facaase haada rabbii kan walitti isa hidheni hute rabbiin riskii irraa hute dachii jiraachuun ni mooyti jiruutu mi'aawa ture wanni nyaatan mi'aawa ture bishaan dhugan mi'aawaa ture arra bishaan bira kutanii haniida nyaataniiti garagalanii wal haniida godhatanii wal nyaatanii wal muran jiruu bushaa keessa jirra maaltu kana godhe macasiyaa banii aadami nafsee fokkattuu dachin nu harkaa bobbaate ilma namaa akkamtu lafa guute nama akkamtu lafa guute nama nafseesaa waan harkee hundatti gallakkisu jireenya akka beeyladaatti jireenyi nu harkaa jijjiirame rabbii waan dachiirraa hunda isiniifiin khalaqe ja'a namni waan dachiirraa isaanii khalaqe irraa fayyadamuu dadhabe hayaanni amma jiru kun hayaata booruu sani na'am baatiin rajabaa ji'a if eeggannooti jennee jirra hangamii keenyaatu haraamirraa zulmiirraa if eeggannoo godha rajaba if eeggannoo goota baatiin amma jirtu baatii if eeggannooti baatiin shacbaan baatii ol ergannooti baatiin ramadaan baatii waan barbaadde arkachuuti hangana keessatti rabbi waan nurraa qusate hin qabu baatiin rajabaa baatii macsiyaarraa if qabdu baatiin shacbaanaa baatii keessatti toobattu baatiin ramadaanaa baatii keessatti karaama harkattu akkana jechaa jira kitaabaa dubbata kurmaanni amma deemnee seennee keessa jirru kun maaliin jalqaba wanni san rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hayaata sii kennee si gad hin lakkifne akka feete ta'uudhaaf sin dhiifne rabbi nuu kana bilaashitti hin dhiifne cibaadaaf nu khalaqee ibaadaan tun waqtii wajji deemti gaafa deemnee arra geenye duuba rajaba kana gaafa baatii amma jirru kana geenye baatiin itti aantu baatii galmeen herregaa amataa cufamu jirra namni wadiitiin rahmaan galmeerraa cufuu deemu
قد أفلح من زكاها أما مطهرته بك طريق بدريقته نفسي ساتن وقا قوتو هركابات قبه قربو دا ربي نرجع كنماتي متي توبان ختمني شعبان خنا قلميتين يشوفون ويا رمضان نباتي قلمين باجتا مرتاهو قلمين فضرا شعبان شوفما هرقني الدنيا خن هرقني كوني عبادا خيتي خن وقا نشوفا مجرنا لم يأكو مجل قبتي وفانجرو سهل الرب قبران جرو سري لجنة الرب قبران جرو هرقني نشوفما فايلين شوفما مو أكجبت مليسين بنمو أكجبت ملي ربين إيجه هرقا عمتا شفت كجبت مليسين بنو نمني حقوق باسا قبيس قال ما كايوتي إيجاليت بودر رتتاتي سمودت في ملكاين بربادو برريفت رجمني قرط مرات تشغر غليجرا قباسني اتي قبيسيتي خربي خشعبانا سنتخنتو قباسني تمر الرتي اكما سينسقبو تمر الرتي قولا بقبا والنسي مدتي ابسمو قبا مال برباد قياس ديموهن حفلان دجي سمي قولا مسن يا أخي عبادان دلقار أما تقوتو هرق سراج فني قيا حفلا خيتي دجي سمي ولبوسني هل كنسن هل كنفلتما قولني وان اتيان تسيمور تيسن ليلة القدر والنجانسن أكنا جدو خنبنا قبدا أكجر راقتو في ربي مناسيخن قافه الرقا شفتو ركولين سمودة مال دلقو ربي سر خاي عقيداران مال حجة ترتي بورا متدري قرقودا أفرن عبادا سكن سنجلت عقيدان مال فكاچا ترت عبادان مال فكاچا ترت أخلاقان كم فكاچا ترت معاملات جرين خي اوفو خيست بيتي غرغ مال فكاچا ترت متدري افرن كن جلت غباسني خي قبا خنا هندت سلالتت غربودا مال دلق سنجاني مال دلبت مال ارغچو فيت برتيانو خنجو سي قبيفت خلت وني رب هدو ركون غوتورا ركو همچو واللالون مو ارركورا على خناني نمني شعبان التجتر كام فتح قباسني ملايكا كخيخنا وقواتي وديتي فقوتي خملايكا سن لافت قافة خملايكا لافت خدرك يا ماني لافتا هني أديمسا هني سرنا أديمسا قبر ربيتي قافنا مال قوتا تمر الرتي ركو خيبسا تشجرا ركو إبسط سن تدلب دسن تبليس دسن سببت تقولوا سبر باتشسا ربي سبحانه وتعالى سقر قارة سبب سن سرا شوفا هي حاجان تيتو مالي خنجو وجرا ليلة القدر حاجة سنتو سيد أو ميسي مرتاو فإذن قد أفلح من تزكى الرأ أقدت ملكاوي قبرتشي نفسي إساتي في حسابه الرقصاصا قل ليس جتشومة دورين كين يساني خنافوه الرقا خين يتين نفسي وجه قل ليس شعبانة تجد برسون برباتشس أكمل كيرقين يمو يروم بلورا يروك أمنا حياني أكمي آوها تاسفنو برخا لفرتي هادي بسنو برخا نمرتي أكديبتو جيرين رتي برخان أكديبتو حياة أكمي آو أكولي مئو نتهوف نمني شفتنو نفسي سا وللراقبي إبدايسين شد خنا بشار رحمتات تنقيد أمسي ددبي عبادة الرئيسين بقت خنا وتبا جالل ربي جلد آبي ربي الرائم من بريدان أرقجو قبا حال خناني باتي ترباني الدبرو دندي
أكسنت ربي نولا في سجال لسا ربي نوهاخن دنديتي إنك بسن وانبليس نبي خاتن نتي مع سياسة دلون ربي نوهارا رب تنهن قنيفي تيان ندبنيس ربي نبي خافرمات سي ربي نوهابون عباد الله صلوا وسلموا على المرسل رحمة للعالمين فقد أمركم الله بذلك رب العزة في كتابه الكريم فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا واهب العطيات يا من يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين اللهم من أرادنا وأراد ديننا وعقيدتنا وعرضنا بسوء فاشغله بنفسه واجعل تدميره يا ذا الجلال والإكرام اللهم ادفع عنا كيد الكائدين ومكر الماكرين وحسد الحاسدين وعداوة المعتدين اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.